فتحنا تحقيق، ننتظروا النتيجة. احنا كل ما يكون فيه انشغال يكون مطروح نرسلوا رجل التحقيق، لان احنا ما نجموش نتكلموا الا لكان عندنا معطيات كافيه باش نجموا ندخلوا، ولا كاين في معطيات كافيه يوقع الاخر. ما تنساوش باللي كاين 2500 مسابقة دكتوراه، donc 2500. ما يلقش الواحد ثاني نقولوا باللي كاع الدكتوراه كاين 2500. لو وقع اشكال في بعض المسابقات هذو ندرسوهم وناخذوا الاجراءات اللازمة.